السلام عليكم المشاهدين الاعزاء. اليوم جيت باش نصوركم واحد الفيديو على هاد المستشفى اكديطال، المستشفى الخاص بسلا. هذا جا في بطانه، كنتم تشوفوا حدا كاروفور بطانه، وهانتم تشوفوا جميع الاختصاصات: الجراحة العامه، امراض القلب والشرايين، قسطرة القلب والشرايين، انعاش القلب والشرايين، انعاش متعدد التخصصات، انعاش حديث الولادة، طب النساء والتوليد، مركز الفحص بالأشعة، التصوير بالرنين المغناطيسي، سكانير، مختبر تحاليل طبية، مركز علاج الأورام، قسم علاج الإشعاعي. هذا المستشفى انتم تشوفوا فيه من 5 طوابق، انتم تشوفوا معايا. شي 3 سنين هادي باش بدا البناء ديالو، دابا راه خدام، راه بدا حقيقة. هذا نتمنى على الاثمنه تكون في المتناول ديال العموم والجميع المواطنين يستافدوا من هذا المستشفى، ما يكونوش الاثمنه غالية بزاف. نتمنوا الاثمنه تكون في الاستطاعة ديال العموم ان شاء الله. نتمنى تكون حقيقة باش يسهل على المواطنين ديال سكان سلا والضواحي. حقيقة هادشي زوين الصراحة. وشكرا لكم، وابوني من فضلكم، شكرا جزيلا.